شعب الجزائري تاريخ قديم تليد مليء بالوطنية، مليء بمناصرة القضايا الوطنية، مليء بمناصرة الحق دوما. تحية للشعب الجزائري، تحية لشهداء الجزائر، تحية للقيادة الجزائرية الآن.